إدمان العادة السرية وحدة من أكثر الحوايج اللي يقدروا يدمروا الحياة ديال الفرد. أيه كيف ما كتسمع حياتك تقدر تدمر بسبب هذا الإدمان هذا. إلا بغيتي تعرف التفاصيل وكذلك بعض الحلول والخطوات اللي من خلالهم يمكن لك تتخلص من هذا الإدمان هذا، فكمل الفيديو حتى الآخر. أنا غادي نقتصر على ثلاثة ديال الجوانب اللي هما كيفاش عقلك كيتفاعل مع هذه العادة هذه وبعض التأثيرات ديالها على الفرد وكيفاش تقدر تتخلص منها. بسم الله نبدا. خاصك تعرف عزيزي المتابع بلي التأثيرات ديال العادة السرية والإباحية راه مكيختلفوش على التأثيرات ديال المخدرات، بحيث أنك كتبقى فيهم ديما متعطش للمزيد والمزيد. مثلا انت اليوم شفتي واحد الفيديو مثير ومارستي على إثر العادة، عقلك طبعا غادي يفرز الدوبامين اللي غادي يخليك تحس بواحد النشوة مؤقتة، إلا طولت غادي تبقى العشرة ديال الثواني كاع، ولكن مع توالي مراحل الممارسة ديالك ليها عقلك غادي يولي خاصو المزيد من الدوبامين باش يقدر يحس بالسعادة والنشوة اللي سبق وحس بها بكمية أقل من الدوبامين اللي خاصو دابا. وبالتالي انت غادي تولي كتقلب على طرق أفضل باش تحس بنشوة اللي خاصك والمتعة اللي خاصك. ولكن هنا غادي تطيح في واحد الفخ ديال الانحراف الجنسي، وهو حاجة من أخطر الحوايج اللي يقدروا يوقعوا للفرد. حيت ببساطة ما غاديش يبقاو يغداوك ديك الفيديوهات اللي فيهم ممارسة نقولوا عليها نقولوا عليها عادية، المهم بين رجل ومرأة، بل غادي تولي كتفضل انك تتفرج في حوايج اكثر بشاعة، تقدر توصل بك لشي مراحل اللي ما كنتيش كتصورهم. شتي القضية كيفاش دايرة؟ كتبدا من فيديو مرة لانك تنحرف كليا، وحتى الميولات ديالك الجنسية في الحياة الواقعية غادي يتبدلوا، الشيء اللي غادي يؤدي بك لانك تولي عبد للشهوة ديالك. وإلا وصل الإنسان لهاد المرحلة هادي فراه كيولي فحال شي، ما كيبقاش اختلاف كبير بينه وبين الحيوان، حيت تيولي عبد للشهوة ديالو. ودابا نسولك، دابا تبغي انت ولا انت توصل لهاد المرحلة هادي وتدمر حياتك؟ طبعا لا. بالإضافة لهاد الشي هذا فراه هاد العادة هادي عندها مجموعة من التأثيرات على الإنسان، منها اللي نفسية بحال الشعور بالذنب المتواصل، الكسل، والإنسان كيحس براسو ما قادر يدير والو، وتقدير الذات المنخفض والفشل وفقدان الثقة بالنفس، وكيبقى الإنسان منعزل وجالس بوحديتو، بل أنها تقدر توصل في بعض الأحيان حتى للاكتئاب. أي توصل بك حتى للاكتئاب. وأيضا كاين التأثيرات العقلية بحال أن بعض الخلايا في الدماغ ديال الإنسان راهم كيتدمروا وكيوقع عليهم تلف مع الوقت. وزيد شحال ديال التأثيرات اللي القائمة تطول بهم، إلا بقيت كنعدهم راه ما غاديش نسالي. يعني الإدمان عليها راه ما كيختلفش على المخدرات كيف ما قلت، وخاصك تستأصلها من حياتك. هاد البارت هادي هي اللي أنا جاي ليها دابا. يعني دابا غادي نحاولوا نعرفوا يعني بإيجاز كيفاش يقدر بنادم أنه يتخلص منها. واحد المجموعة ديال الخطوات غادي نقدمهم لك اللي بانوا لي أنا منطقيين وما صعابينش بزاف في التطبيق. طبعا كيعتمد داكشي على الإرادة ديالك. إلا طبقتيهم إن شاء الله غادي تستطيع أنك تتخلص من هاد العادة هادي تيقني. اول حاجه واهم حاجه في نظري اللي لاحظت باللي ماشي بزاف اللي كيهضروا عليها الصراحه الله، ولا هي التقرب من الله. حاول انك الا ما كنتش كتصلي تبدا تصلي، حاول تقرا القران وتلهي راسك بالعباده وشكي لله الهموم ديالك، شكي ليه بلي راك طايح في هذا المعضله هادي وباغي انك تخرج منها، وتيقني راه ما غاديش يتخلى عليك. ايضا استحضر الرقابه ديالو فاش تكون باغي تمارس هاد العادة هادي، تستحضر بلي راه الله تيشوفك، واخا نتيا كتحس فراسك ما كيشوفك حد، الله تيشوفك اش تدير. هادي تا هي من انها تردعك شوية. ثانيا حاول قدر الامكان انك ما تبقاش بوحدك. خاصك تعرف بلي راك فاش كتبقى بوحديتك منعزل، راك فحال الا كتعيط للشيطان يجي يبقى جالس كيلعب لك في راسك ويجعل الشهوة ديالك تدفق. بالاضافة لانك غادي تحس براسك باغي تدخل تضرب شي طلة، حتى غادي تصدق ما لا يحمد عقباه. ثالثا سبور، سبور ثم السبور، الرياضة هذه ركز عليها بزاف. فوقاش ما تحس براسك بديتي كتغلب شي شوية، خرج ضرب شي سبقة، خرج سبق، خرج دور، خرج دير التراكسيون، دير اي حاجة، المهم السبور. فوقاش ما تحس براسك غادي تطيح في الفخ، نوض دير سبور.
وارهق راسك. هاد الخطوة ديال أنك ترهق راسك، عيي راسك بزاف باش ما غاديش تبقى لك الطاقة باش أنك تنوض وتمارس هاد العادة هادي. غتلقى راسك عيان بعدا تكون عييتي في حاجة ديال الفايدة اللي هي الرياضة. هادي كننصح بها بزاف. الحاجة الرابعة اللي هي أنك خاصك تعمر وقتك. ببساطة عمر نهارك بواحد المجموعة من النشاطات اللي خاصك ديرهم، بحال انك غادي تقرا شي كتاب ولا تتعلم شي لغة جديدة. المهم نهارك يكون عامر، يعمرو باش ما كان، باش ما تخليش كاع وقت خاوي اللي غادي الشيطان يجي لعندك فيه ويبدا كيلعب لك في عقلك باش تنوض وتولي عاوتاني طيح في الفخ من جديد. الا طبقتي غير هاد الخطوات هادو بربعة، ما راه كاينين كتر من هاد ربعة هادو، الا زدتي قلبتي وزدتي عرفتي. ولكن الا طبقتي هاد ربعة هادو في نظري انا محوريين، غادي تلاحظ الفرق، غتقدر انك تتغلب عليها. انا تايق بلي غادي تتغلب عليها ان شاء الله. طبعا وهذه حاجه مهمه اللي غادي نقول دابا، هي ان راه واخا هادشي كامل اللي عتقلت، راه الا ما كانش عندك الاراده والعزيمه باش تخرج راسك من هذا المستنقع هذا، راك غادي تبقى حاصل فيه. كلشي كيرجع لك انت. انت اللي يمكن لك انك تدمر حياتك، وانت اللي يمكن لك انك تطور حياتك للافضل. الخيار بين يديك والحل بين يديك. جلس مع راسك وفكر، واش تبغي ان حياتك تدمر بسبب نشوه ديال 10 ديال الثواني؟ عارف فاش كنقول لك تدمر حياتك راه ما كنضحكش. راه الادمان ديال هاد العاده هادي راه دراسات علميه تبتو بلي راه عنده واحد الدور كبير في تدمير حياه الفرد. يعني ما كاينش شي كنبالغ ولا هذا، كنعطيك الحقيقه. انا كنهضر لك على الادمان. كاين فرق ما بين الادمان وكاين الفرق ما بين، ما فيش بهم ما صالحينش، ولكن انا كنهضر على الادمان، بنادم اللي مدمن، باش نقادو المسائل حتى شي واحد ما يفهم الفكره غلطه. تبغي حنا حياتك كما قلت لك تدمر، ولا تبغي تولي منحرف كما قلت قبيله الانحراف الجنسي وقع لك، وتولي شخص غير زايد ناقص في المحيط ديالو؟ الا كان لا، فنوض اخويا ولا اختي وحسن من راسك وتغلب على هذا الكابوس هذا. راه فعلا كابوس، وما خاص يتم الاستئصال ديالو نهائيا من حياتك. عندك مستقبلك وحياتك كتسناك، عندك واحد العائله كيتسناوك انك تنجح وتوصل، ما تصدمهمش وتخرج واحد الشخص اللي غير نافع كيف ما قلت ومنحرف. وفي الاخر والاول الخيار كيبقى لك كيف ما قلت عاد دابا، حياتك هذيك وانت المسؤول عليها. هذا ما كان. المهم الفيديو راه كان قصير، ولكن انا حاولت نبسط قدر الامكان ونوصل الفكره ديالي بطريقتي، حيت بزاف اللي سبقوني وهضروا على هادشي هذا راه بزاف. المهم انا ناولتها بطريقتي وهضرت بطريقتي، لعل الرساله تكون وصلت. ودمتم سالمين.